علاش سميت، عفوا، علاش سميت اسماء زملائك وورطتهم؟ وحتى لليوم فما شكون باش يشكي بيك، فما شكون متقلق، فما شكون كذبك. ما شكى بيا حتى حد، وما يتجرأ يشكي بيا حد، على خاطر عمري ما نكذب على حد. عبد الوهاب الحنيش يشكي بيك؟ لا، ما شكاش. سليم البكوش يشكي بيك؟ الله يرحمه وينعمه، ما تجبدليش على الموتى. ليليا الدهماني؟ اختي هذيك ما شكاش بيك؟ خوها، لا، ما شكاتش بيا. متغشى عليك؟ لا، jamais. يتعارك. باهي، لحظه. تي ألفة الدهماني، قلت ألفة الدهماني، سامحني، ليليا الدهماني. ليليا الدهماني مشات للغادي اكيد. هي ردتني نحلم، قالت لك يزيد يفركس الجيب ويلقى شي حاجة اخرى عليا، ردتني نحلم. هالة المالكي مشات؟ هالة المالكي مشات، ومشات، وبعد ما مشات، مشات غنت في كرتاج. مشات غنت في كرتاج وقتها مع اسامة فرحات ولا عامل حفلة كبيره. لميا العنابي مشات؟ لا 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 لا، ما جيناش على هذا. باش نشوفوا المعامله. ما جيناش على هذا. المنصف عبله مشى. منصف عبله مشى وقال اخر مره، قال المرحوم زاد قاسم، كيف ما قلت لك ما نحبوش نحكيو على المتوفين، الله يرحمهم وينعمهم. فهمت؟ إيه؟ الكحلاوي اللي انكر جملة وردوا شكون هذا وكذا، ودخل فيا دخله بسم الله وعلمها، بسم الله وعلمها، وما حبيتش نرجع ليه، راجل قد بابا نحشم. قلت هو زايد الحديث وكبر، بنيته فنانة تحفونه تعمل 66 كيف، ما نحبش نرجع ليه. راجل مريض، شكون يعرف لا قدر كنت نقول مشى ولا كذا. تبكاها ليليا الدهماني في سهريه من السهريات، بكاها. في غادي؟ اي. علاش؟ وطلعت البيت وكنت باش تغني وما صحتش باش تغني وكذا، ورجعت لها انا وقلت له عيب، تو بنتنا ذي تو جات معانا يا رسول الله في حفلة وكذا، وتجي انت تعمل هكاك وكذا، ما يجيش، ما يجيش، عيب، عيب يا. علاش بكاها؟ ايش يهمنا فيه؟ علاش ولا مش؟ ترميني قنبلة وتتعدى. لا، لا مش قنبله، لا مش قنبله، تي ما فما لازم تصير هكا شوية سوء تفاهم في السهريه وكذا، هكا باش يطلع قبل ولا كان بعد ولا كذا ولا كذا، مو لازم. باهي. علاش الناس اللي سميناهم الكل؟ et pourtant راهو نور الدين فنان كبير. كل الفنانين. فنان كبير، كل فنانين كبار، والحانه ياسر حلوة وتبارك الله عليه. مشى. حتى المنصف عبله كذلك. حتى اوه المنصف عبله راهو ديما اسمع، وصحاب نكتة وصحاب فدلكه وصحاب جو، راهو مشيتنا راهو. علاش؟ مشى معنا حتى البشير السالمي، برشا برشا برشا. علاش غفر لهم ولم يغفر لك؟ خاطر ربما حشيشتي حلوه، سبحان الله، حشيشتي حلوه، شنو نعمل انا عمري؟ الله غالب. ربما عليك الكلمة اللي قلتها زعما يحيى بيبي نتنياهو حرق بوها الكلمة وبولديها، يحرق بوها العملة، حتى اليهود غادي لموا عليا الواقع تقول فيها. قلت لهم باش نعملوا كان ما قلتهاش شكون يعرف؟ نروح زعما ولا ما نروحش؟ تروح يا اخي. شكون يعرف؟ في قاعدة لما قاعدة كيما تو المنصف تو في قاعده. شكون صورك بربي؟ شكون صورك وقتها؟ صورني وقت شكون؟ اليهود اللي صوروا غادي، توانسة وشيخين وعاملين جو ومحلاه محسن، شو قداش متسامح وقداش معناتها انسان مسالم وقداش فرحانين، وبارتاجاوها. وجاء واحد من هنا من جماعتنا، ربي يهديه وربي يسامحه، بارتاجاها وحب زعما يعمل شهره كبيرة وحب يعمل buzz كبيره.